ازيكم؟ دلوقتي هنتكلم على النموذج الاختباري للمشروع. ممكن نفكر في رحلة تصميمه كمجموعة من العقبات والتحديات الواجب إيجاد حل لها. كنا عايزين ننفذ نموذج اختباري يشمل كل مكوناتنا وأنظمتنا الكهربائية والميكانيكية بشكل تفاعلي، وكمان كنا عايزينه يتم إدراجه في معمل الكلية ويتم استخدامه من الطلبة والباحثين المستقبليين. النموذج كان لازم يبقى مناسب عشان نقدر ننفذ عليه كل الاختبارات والمحاكاة اللي تهمنا. كان لازم النموذج يبقى سهل الصيانة، يبقى عملي، ويوفر تجربة استخدام سهلة ومريحة، وحطينا المعايير دي قدامنا أثناء تصميم كل مكون في النموذج. وعشان نقدر نتخطى كل التحديات الموجودة في التصميم كان لازم نقسم النموذج إلى 3 أجزاء رئيسية. أول جزء هو غرفة المحاكاة والاختبار، تاني جزء هو غرفة المواتير الكهربائية، وتالت جزء هو غرفة التحكم. استنوا معانا عشان تعرفوا تفاصيل أكتر. نبدأ بغرفة الاختبار والمحاكاة. التحديات اللي واجهتنا فيها كانت تصميمها عشان تعزل الحيز الاختبار الداخلي عن التأثير العوامل الخارجية، مع حفظ العملانية العالية وقابلية الفك والتجميع السهلة في حالة الصيانة أو التحديثات المستقبلية، وكمان توفر طريقة لنقل التوصيلات الخارجية للمكونات الداخلية بدون التأثير على العزل. الحلول تم تصنيعها من صندوقين من المعدن مع حفظ حيز من الهواء الساكن بينهم عشان يضمن العزل، وتم تنفيذ ده عن طريق التصميمات اللي ممكن فكها وتركيبها بسهولة بدون الحاجة إلى لحامات دائمة عشان نحافظ على العملانية وقابلية الفك والتركيب. والتوصيلات تمت عن طريق تصميمات مفرغة مع استخدام مواد تحافظ على العزل كالسيليكون الصناعي والفوم العازل. تاني جزء معانا هو غرفة المواتير الكهربائية. التحدي عندنا 3 مواتير ونحتاج واحد فقط عشان نشغل كومبريسور التكييف في وقت واحد. الحل هو تصميم نظام سميناه فريو سيلكتيف ترانسميشن، وهو ببساطة بيعتمد على electrical clutch pulleys موجودة على كل موتور كهربائي، وكل البوليز دي متوصلة لشافت عن طريق سيور، والشافت ده واصل لكمبريسور التكييف عن طريق سير. عشان نختار موتور واحد يشتغل بنستخدم PLC ان احنا نختار كلاتش واحدة هي اللي يحصل لها انجيجمنت او تبقى متوصلة ما بين البولي والشافت بتاع الموتور، عشان الموتور ده هو اللي يقدر يشغل الكمبريسور، وما ينفعش كذا موتور يبقوا شغالين مع بعض في نفس الوقت. وبكده نقدر نختار موتور واحد يشغل التكييف في الوقت اللي كل البوليز التانية فيه تبقى بتلف بدون استهلاك اي طاقة. ده قدرنا ننفذ بيه اللي احنا عايزينه بدون الحاجة الى فك وتركيب الموتور كل مرة نحتاج فيها استخدام موتور مختلف. اخر جزء معانا وهو غرفة التحكم. التحديات اللي واجهتنا فيها ان هي تبقى سهلة وبسيطة في الاستخدام عشان كل الطلبة تقدر تستفاد في التجارب المعملية، ودي مشكلة واجهتنا واحنا طلبة، ان اجهزة عرض قراءات التجارب ما بتبقاش سهلة انها تتشاف لكل الطلبة الموجودة، وكمان ممكن بيبقى مكانها صعب، تسبب تعب للطالب اللي بيقرأ التجارب. الحل احنا وضعنا الدرايفز والميترز اللي الطلبة تحتاج تشوف القرايات بتاعتها في مستوى عالي قريب من مستوى العين عشان يقدر كل اللي موجود ان هم يشوفوها. ودي كانت بعض التحديات الرئيسية وازاي حلناها. شكرا ليكم.